هنأ رئيس الهيئة العليا للتجمع اليمني للإصلاح الأستاذ محمد بن عبد الله اليدومي ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز آل سعود بمناسبة نجاح العملية الجراحية التي أجريت له في أحد مستشفيات المملكة. وقال اليدومي: يطيب لي باسمي شخصيا ونيابة عن قيادة وأعضاء وكوادر التجمع اليمني للإصلاح أن نهنئكم بنجاح العملية الجراحية التي أجريتموها. وأضاف: إنها فرصة أن نثمن جهودكم في دعم اليمن وحكومته الشرعية ومواقفه التاريخية مع شعبنا اليمني، سائلين الله تعالى أن يديم عليكم موفور الصحة والعافية لمواصلة مسيرة التقدم والازدهار للمملكة وشعبها تحت قيادة خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز.